الناس بتجري ليه؟ في حاجة دي بتصورنا يا جماعة والله بصورنا. ايه واو ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا راجل يا راجل باتمان جاي لكم. روح لهم يا باتمان. باتمان وقع على الارض يا جماعه. ازيكم يا شباب واهلا بيكم في فيديو جديد، والنهارده هنلعب مع بعض بشخصيه باتمان او مود باتمان في لعبه جي تي اي 5. فالنهارده انا متحمس جدا علشان اجرب شخصيه باتمان، فعايزين قبل ما نبدا الفيديو يا صاحبي ما تنساش بقى تضغط على زرار اللايك. يلا بينا. هو دلوقتي في دكتور تجميل انا بتعامل معاه، بروح له دايما على طول بالفيسبا بتاعتي دي، وهو بيظبط لي الدنيا، بيحولني لباتمان، سبايدر مان، سوبر مان. عايز اعمل كوكتيل بيعمل لي كوكتيل. يعني انا النهارده بفكر ان انا اعمل كوكتيل سبايدر مان على باتمان، مش عارف اذا كانت ممكن تظبط معاه ولا لا. الحته دي على طول دايما بتخبط فيها. ولا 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 اكسيدنت اكسيدنت. والله انت لما بتعرفي تسوقي فبنزلي لي بس كده. انزلي انزلي تعالي تعالي انزلي انزلي. خد يا بنت هتجري هتجري. فين البتاع؟ هو فين؟ اهو خد. هربت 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 عشان ايمي ضربه. انا هربت من ماشي. بس عين بس البتاع ده. ايه ده؟ في ايه؟ مين الناس الهبله دي فيها يا جماعه؟ انت عايزه مني يا بت؟ بت انت عايزه يا بت؟ دي لحقتها الحمد لله. دي جبناها دي جبناها خلاص. ايوه كده. تعالي الشرطه يا جماعه بتدور عليا. الشرطه بتدور. حد جوه في العربيه؟ مش انا مش انا ده انا كنت. استنى بس اخبي السلاح بتاعي. اركب اركب بسرعه. اهي اهي عندكم بقى تصرفوا معاها، انا ماليش دعوه. سلام عليكم. اوه خبطت في الشرطه. يا نهار ابيض على الغباء يا نهار ابيض على الغباء. اجري يلا يا باشا. انا ما انا مش ده ده بيتي اهو. انا بيتي انا كنت بغسل العربيه بتاعتي. في حاجه ولا ايه؟ حاجه حصلت؟ حاجه ايه اللي حصل؟ يا نهار ابيض. بقول لك في جريمه قتل هناك قدام يا شباب، محدش يروح. طب احنا ملناش دعوه بحد، احنا هنستخبى هنا كده. استخبى يا خد كفر. ايوه استخبى. لو حد سأل عليك ما تتكلمش خالص ماشي؟ اللي يكلمك انت مالكش دعوه بأي حاجة. انا مال انا؟ انا مال يا عم؟ عم انا مال يا عم؟ انا ما انتوا بتضربوا عليا ليه؟ فنشت. بس عايز اقول لكم ان هي دي كانت الخطة بتاعتي، ان انا اجيب الشرطة والشرطة تفنشني عشان يودوني المستشفى واعمل العملية بتاعتي هناك واتحول لباتمان. شفتوا بقى؟ شفتوا الذكاء؟ عشان تعرفوا ان انا بخطط صح. ايه ده؟ مين ده؟ مين الراجل اللي طلع ده؟ ده مش انا. يا عم انت يا عم انا كنت راجل تاني قبل ما اطلع من هنا. وماله الجو عامل كده ليه؟ الجو بقى ابيض واسود، احنا رحنا التسعينات. اي اي اللعبه رجعت يا جماعه. طب يا جماعه احنا دلوقتي قدام المستشفى، والدكتور اللي بيعمل لي العمليات بتاعتي بيبقى موجود هنا اهو. ده الدكتور ده هو اللي بيحولني لاي شخصيه، فهتحول لباتمان وارجع لكم تاني. طب يا جماعه زي ما انتم شايفين اتحولت اخيرا لباتمان، وبقى معايا انا مش عارف انا معايا القدرات الخارقه بتاعت باتمان ولا لا، بس زي ما انتم شايفين كده اصبحت باتمان. البدله بتاعته والزي بتاعه وكل حاجه. واو يا جماعه في ايه ده؟ انا باتمان، مفيش حد عايز يكلمنا ولا ايه؟ يا الناس مفيش حد سائل فيا ليه كده؟ كانه واحد عادي خالص. ولا في ايه؟ انتوا عايزين مني ايه؟ يا الناس دي بتجري ليه؟ خايفين مني مثلا؟ يا نهار ابيض ولا حادثه. انا مش فاهم حاجه. في ايه؟ هما تقريبا خايفين مني. الناس بتجري ليه؟ في حاجه دي بتصورنا يا جماعه والله بصورنا. ايه دلوقتي هنجيب القدرات الخارقه بتاعت باتمان. وباتمان اصلا ما عندوش قدرات خارقه غير حاجه واحده بس، ان هو بالمسدس بتاعه وبيطلع فوق اي بيت عالي بقى او منزل عالي كده يطلع، او عماره عاليه يطلع فوقها. فاحنا ممكن نجيب له القدره دي بس، لكن مش هنقدر نجيب له اي قدرات خارقه تانية. طب يا جماعه دلوقتي انا بقى معايا القدره الخارقه. انا مش عارف ايه والله العظيم من ساعه ما غيرت البدله بتاعتي وحاسس ان الدنيا مقلوبه هو مش عليا. هما مفيش هما بيضربوني انا؟ انا عملت حاجه عشان تضربني يا صاحبي؟ والله ما عملت حاجه، انا كنت اصلا بعيد عنهم. طب يا جماعه دلوقتي انا تقريبا بقى عندي القدره الخارقه ان انا اتسلق على الجدران والكلام ده، فخلينا نمسك مثلا. ايه ده؟ خدوا مني كل الاسلحه اللي كانت معايا. انا كان معايا اسلحه كتير. اه والله كان معايا اسلحه كتير. طب اعمل ايه دلوقتي؟ طب ثواني بقى اما نجيب اسلحه، هناخد اي عربيه من اي حد واروح اشتري شويه اسلحه كده. بس استنوا انا عندي عربيه، المفروض ان انا تقريبا كان باتمان بيصفر لها والعربيه بتيجي مش كده؟ فاحنا دلوقتي نصفر للعربيه بتاعتنا وهي تيجي. وسع صاحب لسياره باتمان العملاقه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ يا نهار ابيض انتوا شايفين عامله ازاي؟ يا جماعه ما تخافوش ما تخافوش والله ما هكلمكم.
بس ايه ده، انا منبهر بجد والله. انا معايا عربيات كتير، انا لقيت ان انا تقريبا معايا 10 عربيات اقدر اعمل لها استدعاء، فاحنا نجربهم مع بعض عربيه عربيه. يعني انا مش هسيبكم، بس خلينا دلوقتي نروح نشتري اسلحه. فين محل الاسلحه؟ ثواني بس احدد على الخريطه محل الاسلحه. ده محل الاسلحه اهو، نروح نشتري منه شويه اسلحه. يلا بينا. وسع. طب بيضرب ازاي ده؟ اوه استنى استنى، العربيه اقدر ان انا اضرب بيها تقريبا. اهي ده حبل بشدها معايا، بشدها معايا اهو اهو. بص بص استنى استنى، تعالى نشد عربيه معانا مثلا دي اهو. ايه ده، ما تشدتش ليه دي؟ اوه ده بيفجر عربيه على طول. يا سلام. العربيه مشدها معايا اهو، ده انا هبهدلك. استنى استنى استنى، تعالي تعالي. اي والله بجر بجر الاتوبيس ورايا اهو. اي وين شيء، شايفين الاتوبيس؟ خلاص خلاص سيبك منه بقى، ما تشدوش معاك بقى. خلاص اسيبه ازاي ده يا جماعه؟ العربيه مش راضيه تخليني امشي. طب انزل انزل، يمكن انزل وادخل تاني يمكن تظبط. استنى كده اركب تاني. اوه شايفين بيركب منين يا شباب؟ ده عربيه دي بقى مفيش حد يقدر يسيطر. بس كده خلاص، لا لسه لسه مربوطه بالحبل. ضربت كل العربيات، ربط كل العربيات. طب همشي ازاي؟ طيب همشي ازاي؟ قول لي همشي ازاي، مش عارف امشي والله. يا جماعه بقول لكم ايه، العربيه دي مش نافعه. احنا هنجرب عربيه ثانيه من عربيات باتمان. باتمان زي ما قلت لكم عنده عربيات كتيره جدا، بل اللعبه كانت شغاله حلو. ايه اللي حصل؟ طب يا جماعه رجعنا ثاني بعد ما اللعبه فصلت منه، مش عارف فصلت ليه، فارجع اعمل كل اللي انا عملته من الاول واتحول لسبايدر مان. لا اتحول لباتمان، اتحول لباتمان. اقف يا اقف انا. الكلب بتاعي اول ما شافني اتحولت لباتمان طلع يجري. راح فين يا كلب؟ خد ما تخافش ما تخافش، انا صاحبك يا خد يا تعالى. طب راح فين؟ نفسي اعرف بيجري فين الكلب ده. اه يا رجاله سياره باتمان الجامده دي. لا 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 باتمان معاه شويه سيارات والله العظيم روعه، بس السياره دي بقى عيبها ان هي ما بتضربش، يعني مش زي اللي قبلها. اللي قبلها كانت بتفايت بقى وحاجه جامده، بس العربيه دي جامده والله وشكلها حلو. بس انت ايه عايز تعدي عربيه باتمان؟ انت مجنون ولا ايه؟ مجنون ولا ايه؟ ده عربيه باتمان يابا. طب اهو بقى مش هخليك تعدي، مش هخليك تمشي من هنا. القرع ابيض يا بنت مجرمه، قلبت لها العربيه بتاعتها. استنى استنى، هتنزل هتنزل، تفتكر هتنزل؟ اوه بتنزل اهي. انا عملت ايه والله؟ ما عملت حاجه. استنى ما انتش معدي، انت اللي دوستها كده، انت اللي دوستها. استنى لما الشرطه تيجي، وانت كمان وانت كمان دوستها. استنى اقفوا مكانكم، اقفوا مكانكم، محدش يتحرك، انتوا اللي دوستوها. استنى بس انا اوه معايا البتاع بتاع الاسلحه بتاعتي. تمام انتوا اللي انتوا اللي عملتوا فيها كده. استنى بس كده اما الشرطه تيجي ونشوف الحوار ده. ده انا باتمان يا خد يلا خد يلا خد يا، عايز تمشي ولا ايه؟ خد انت. اوه بصوا يا جماعه بصوا يا جماعه، السلاح بتاعي ايه اللي فيه؟ سيبك سيبك من الناس دي كلها. بص بص هات المسدس ده كده، خلينا نمشي بعيد، هوديكم المدينه، نروح المدينه. طبعا الشرطه ما عادتش بتسال فيا، عارفه ان انا باتمان وان انا بساعدهم. ماشي احنا هنروح دلوقتي في قلب المدينه عشان المباني بتبقى طويله بقى وكده والمباني كبيره، واتسلق لكم فوق اعلى مبنى موجود. بس اللي عجبني بصراحه السيارات بتاعه باتمان، السيارات دي جامده جدا. ده لسه لسه انت عارفين انا معايا كام سياره؟ انا معايا 11 سياره. هاي الاسامي بتاعتها مكتوبه قدامي، بس انا بكتب اسم السياره بتقوم جايه على طول. يلا بينا بس نمشي من هنا، عايزين نخرج من المكان اللي كله فيلل وحاجات غريبه ده. مشكله الشوارع هنا ضيقه، وانا عايز اخد راحه. العربيه سريعه جدا، العربيات بتسحب في السرعه. بص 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 شوف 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 بص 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 الحركه دي. ايه ده، ده عربيه باتمان باظت، العربيات طبقت. اوه وصلنا المدينه يا جماعه، باركولي. العربيه باظت ما عادتش نافعه معايا، انا هنزل منها هنزل منها واشوف عربيه ثانيه. ثواني يا باتمان ثواني، ما تتهورش يا باتمان. بصوا يا جماعه انا اقدر اعمل ايه، هوريكم حاجه حلوه. بصوا اهو، ولا لا اطلع اطلع يا باتمان، اطلع فوق باتمان. لا يا يا باتمان انت بتطلع فوق ازاي اهو؟ ايوه شد بقى الحبل بقى اهو، ايوه كده يا باتمان يا جامد. شايفين يا شباب بمنتهى السهوله. طب تعالى كده نجرب هنا اهو. واو يا جامد. استنى استنى، لا مش نافع هنا مش نافع هنا. طب استنى عايزين نروح مكان تاني، نروح فين؟ انا عايز اطلع البرج العالي ده يا شباب. يلا بينا
بقى. ايه ده باتمان وقع الوقعه دي يتفنش يا راجل؟ والله باتمان ضعيف جدا. طب يا جماعه دلوقتي انا ظبطت الصحه بتاعت باتمان ان هو لو وقع من اي مكان ما يحصلوش اي حاجه، فتعالوا مع بعض كده نتسلق اعلى مبنى موجود هنا. فين فين اعلى مبنى؟ انا عايز اروح المبنى الكبير اللي هناك ده. واو ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا راجل يا راجل ايه اللي هو عامله ده يا جماعه؟ والله شكله حلو. باتمان بتموكا يا باتمان انت اللي بعدك انت. طب كمل جميلك بقى واطلع. لا لا والنبي يا باتمان بتطير ازاي؟ واو بيطير يا جماعه. ايه ده ده بيفتح باراشوت. انا فاكرك بتطير يا عم، انا فاكرك بتطير. فتح لي باراشوت. لا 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 تاني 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 هنجربها تاني يا شباب هنجربها تاني. استنوا بس المبنى ده عالي وانا عايز اقف بعيد عشان اطلع عليه. استنى هنطلع عليه دلوقتي بس كبير جدا. لا بص احنا ممكن ناخدها واحده واحده، ممكن نطلع على ده كده اهو نجيب. واو يا باتمان مالك يا باتمان؟ واو ده لبس في البتاعه دي. لا يا جماعه قدرات باتمان بصراحه مش عجباني، يعني كان سبايدر مان كان عالي عنه بكتير. استنى بص نروح هنا كده يا رب بس ايه يمسك على السطح بس. ايوه كده يا عم هو ده اللي احنا بندور عليه من الصبح يا عم باتمان. انا عايزك تفوق معايا كده يابا. يلا جاهز يا باتمان؟ عايزين بقى نطلع فوق البيت الكبير ده. مش هي... طب بص نطلع على البيت اللي فوق ده اهو بس ايه يا رب بس نقدر على اخرها كده على الزاويه. واو واو يا باتمان يا جامد. والنبي يا باتمان يا رب يكملك بعقلك، حاول تطلع الطلعه دي. انا مش عارف هتعرف تعملها ولا لا بس شكله مش هيعرف. لا امسك يا باتمان. ايه ده باتمان فين يا جماعه؟ لا بس حلو حلو عمل انجاز حلو برضه. اوه انا شايف الدنيا كلها من هنا تمام قوي. بص بقى امسك بقى يا عم اعمل الحبل. طب اعمل الحبل هنا يا جماعه. ايه ده ده ما عادش راضي يعمل الحبل بتاعه اللي هو بينط بيه. اه واو ايوه كده يا باتمان يا جامد. هو مش باتمان يا جماعه بيتسلق برضه على الحيطه وكده شكل سبايدر مان؟ امال ليه مش راضي يطلع معايا؟ انا نفسي اوصل للمكان الكبير اللي فوق ده. يا سلام ووهوهو. وصلنا وصلنا في اعلى مكان في لعبه جي تي اي 5 والله. اهو هو ده اعلى مكان باتمان قدر يوصل لها يا شباب. بصوا انا اقول لكم على حاجه، والمفروض ان انا في مهمات اعملها ان انا اطرد اللصوص وكده. اللصوص موجوده على الخريطه هناك اهي شايفين، هم دول اللصوص اللي انا طاردهم باين والله تقريبا على ما اظن، فانا ممكن اروح اطاردهم. بس انا كنت بلعب يعني وبشوف اقدر اتسلق اعلى مكان ولا لا. طب ايه رايكم بقى ننزل سياره باتمان هنا تنزل هنا كده، ولا نجيب له طياره تيجي نخلي باتمان يسوق طياره ويطير بيها؟ والله فكره حلوه يلا بينا. طب يا جماعه باتمان دلوقتي سايق طياره زي ما انتم شايفين اهو في قلب الطياره، هنطير بيها ونروح في اي مكان احنا عايزينه. ممكن مثلا نروح للمكان اللي احنا حددناه بتاع بتاع مين؟ بتاع الناس اللي هي اللي هي الناس الاشرار. المفروض ان انا بقى ايه انا تبع الناس الطيبين بنقذ الناس الطيبين، فهنروح دلوقتي للناس الاشرار. الطياره ما بتنزلش ليه؟ هنا كده هنا هم هنا تقريبا هم هنا هنا كده على المبنى الكبير ده. لا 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 مش المشكله ما بعرفش اسوق طيارات. انزل بقى نزل الطياره نزل الطياره. ايوه ايوه اهي هتنزل. هم دول يا جماعه هم دول الاشرار اللي على السطح دول اللي بيضربوا عليا. باتمان جاي لكم باتمان باتمان جاي لكم. روح لهم يا باتمان. باتمان وقع على الارض يا جماعه. ولا ابعد عن باتمان يا ابعد عن باتمان ابعد. تفنشوا باتمان يا جماعه فنشوا باتمان. طبعا باتمان لسه طالع من المستشفى ومصدوم يا عيني وبيقول ايه اللي حصل لي ده. طب يا جماعه احنا دلوقتي تقريبا ظبطنا الصحه بتاعت باتمان وظبطنا كل حاجه. هو تقريبا في مشاكل بتحصل وباتمان لما بيمشي في الشارع، فخلينا دلوقتي مع بعض نجرب السياره الجديده بتاعت باتمان. السياره بتاعته دي من السيارات المشهوره جدا واللي الناس كلها بتحبها زي ما انتم شايفين. جمال السياره وروعتها حاجه في منتهى الجمال. عربيه مش هتلاقيها موجوده اصلا مع اي حد يعني. بس شايف العربيات كلها اه بتضرب يا جماعه. طب سحبت عربيه معايا. طب ليه كده يا عم؟ ليه يا عم كده مش هتعرف تمشي؟ طب بقول لك ايه استنى بقى تيجي نسحب السياره. بص بص هنسحبها جامد بقى. تعالى يا سياره اي تعالي معايا تعالي معايا تعالي معايا هاخدك معايا تعالي.
سحبت العربية معايا يا جماعة. لا لا تعالى هنا، تعالى في نص الطريق. وسعوا يا جماعة معانا عربية، وسعوا وسع الطريق. بقول لك ايه استنى انا نفسي بس اعرف الحبل بيتفك ازاي. طب الحبل اللي مشدود ده، ما انا عايزين نفك الحبل ده. مش راضي. بصوا يا جماعة دلوقتي في اشرار ظهرت على الخريطة، ومهمتي ان انا اروح انقذ الاشرار، فانا هجيب سيارة تانية غير السيارة اللي كانت موجودة معايا دلوقتي. طب يا رجالة قولوا لي ايه رأيكم في السيارة الجديدة دي، هي ولا التانية ولا السيارات الكتير اللي احنا جبناها؟ يلا بينا بس نروح نلحق الاشرار اللي موجودين دلوقتي. ايوه اركب بسرعة، خش يمين اهم هناك اهو. بس يا رب بقى ما يفنشون المرة دي، هما تقريبا على سطح البيت ده اهو، هما فوق هنا، هما بيبقوا موجودين على السطوح دايما. فانا هنزل بس من العربية بتاعتي. انزل، استنى، انزل بقى هنا كده، انزل يا باتمان، تعالى يا باتمان. بص يا باتمان، كل اللي عليك ان انت هتروح على البتاعة دي كده. ايوه روح هناك كده بس يا باتمان. انزل بقى يا باتمان، خلاص يا باتمان. في حد بيضرب عليا وانا مش شايف، وانا مش شايف حاجة. عايز انزل من هنا يا باتمان. نط، في مشكلة تقريبا في النط على فكرة عنده اهو، مش راضي ينط. المود بتاع سبايدر مان كان احسن بكتير بصراحة. سبايدر مان كده مرن كده وبتحرك كتير وبعمل شقلبانات وحاجات حلوة، انما ده ما تفهملوش ايه الفكرة. اهم يا جماعة العصابة. طب هروح لهم ازاي العصابة دي؟ تعالوا يا عصابة. ايه ده، انا رحت فين؟ معلش استنى بس، انا جاي لك دلوقتي اهو، جاي لك. وسع يو. هو ليه كل ما يروح لهم باتمان يتفنش؟ بصوا بقى يا رجاله، المره دي انا هروح للعصابه، بس هحاول ان انا يعني افايت معاهم من بعيد، مش هخلوهم يلمسوني، عشان تقريبا باتمان لما حد بيلمسه بيزعل وبيتفنش. فخلينا نجيب العربيه الجديده بتاعتنا يلا. واو يا شباب، واو على السياره الجديده بتاعت باتمان. بس لا، السيارات الثانيه كانت احسن منها بكتير. خلينا بس نروح للعصابه، بس انا هنعلم العصابه بقى المره دي الادب بقى. وسع يا صاحبي وسع. يا فين العصابه دي بقى؟ هم موجودين هنا في الشارع ده. اوه ايه ده، ايه ده، فيها باتمان؟ ايه العربيه دي مالها؟ لا عربيه فاشله، هي باين عليها اصلا انها عربيه وحشه. انزل يا باتمان، انزل. تعالى بقى نروح للعصابه ماشي كده اهم يا باتمان اهم. خد كفر بسرعه، شكلهم هم الاثنين اللي واقفين دول. بقول لك ايه، انا هعمل لك حاجه حلوه قوي. استنى استنى، خليك بس تمسك ايه، تمسك سلاح حلو كده بس كده، مع ان المفروض باتمان اصلا ما بيمسكش اسلحه، بس عادي عادي عادي. يلا يلا نتحرك، يلا نتحرك. هما الاثنين اللي واقفين دول ولا مش هما، مش تبعهم؟ اوه ده شكلهم هيبقوا على سطح البيت الكبير ده. طب انا هطلع له ازاي؟ صح ولا هما ممكن يكونوا مستخبين جوه؟ لا لا، على سطح بيت كبير. اطلع بس كده. يا سلام عليك يا باتمان يا جامد. نطلع فوق سطح البيت ده اهو، بس مش عارف هتعرف تطلع باتمان ولا لا. باتمان مش هيعرف يطلع على فكره. اطلع بس، امسك يا باتمان. زيكم يا رجاله. ليه باتمان لما بيجي يقرب منهم بيتفن؟ هموت واعرف. انا مش عارف ليه. طب يا جماعه المره دي احنا ما جبناش سياره، احنا جبنا الموتوسيكل الجامد بتاع باتمان ده، بس مش عارف فين الباقي بتاعه. الموتوسيكل ده تحس ان هو فاضي. انا هروح بقى للاعداء بالموتوسيكل ده، هيخافوا على طول تقريبا كده، هيخافوا او ممكن ما يخافوش. هم جنب هنا اهم، هم يا شباب وبيضربوا في واحد. يا نهار ابوك اسود، ده انا جاي لكم، ده انتوا هتتفنشوا كلكم. ثواني بس هعمل حاجه قبل ما اروح لهم، عشان انا هضربهم من بعيد. يلا بينا يا شباب، نمسك بقى البتاع بتاعنا، السلاح بتاعنا اهو. تعال ادي انت اهو، اول مره اعملها، اول مره اعملها، ضربتهم من بعيد. خد، تعالوا. ما ايه ده، دول ما بيتفنشوش والله. استنى استنى، انا جاي لكم. لا خد كفر، خد كفر، خد كفر بسرعه، بيضربوا عليك. باتمان جاهز يا باتمان، الواد جاي لك يا باتمان، الواد جاي لك يا باتمان. الله يحط عليك اهو، العيال جاي لك. تعال يابا، انت مجنون ولا ايه؟ ده انت بتتعامل مع باتمان. خد يا صاحبي، خد تعال. لا عمر عمر سلاحك بسرعه بسرعه بسرعه، العيال دي شكلها. خد، المشكله ان هم لو لمسوني بتفنش. في حد تاني؟ اطلع، تعالى ابعد عني بس. هو اه خد يا اوه، جبته جبته جبته، تمام كده يا شباب. اوه المهمه نجحت يا شباب، المهمه نجحت الحمد لله، وقدرنا نقضي على العصابه الاشرار اللي كانت موجوده هنا من غير ما يفنشونا. ده اهم حاجه، انا كل مره كنت بتفني. لا بقول لك ايه، انا مش هاخد الموتوسيكل ده عشان شكله مش حلو، هجيب عربيه تانية. يا جماعه انا جيت اجيب سياره لقيتها طياره. ايه ده؟ ووو،
دي مركبة فضائية. يا سلام، الله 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 الله. اوه، وبتضرب كمان، خد بالك انها بتضرب. ايه ده ايه ده، ايه الجمال ده، ايه الحلاوة دي، والله رايق اموت. يا سلام عليك يا رايق، ايه الحلاوة دي. اوه طب استنى كده اما نروح للناس اللي موجودة هنا دي كده. ايوه بس انزل بقى في نص الطريق. بس على فكرة كان فيهم عربيات احلى برضو من الطيارة، انا شايف ان الطيارة مش حلوة قد كده، انا مش قادر اتحكم في الطيارة. طب يا جماعة الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنشوف مع بعض باتمان ضد الشرطة، وهنشوف مين اللي هيقدر يكسب التاني فيهم. فاستنوا الفيديو اللي جاي عشان هيبقى فيديو جامد جدا. وشكرا ليك يا صاحبي، انت كملت الفيديو ده للاخر، احلى مسا عليك حبيبي. يلا بقى انزل انزل يا عم باتمان نط. والمفروض ان باتمان بيطير، بس انا مش عارف هو مش بيطير ليه. باتمان طير يا باتمان.